البنات، كيجي هذا الكاس هذا، كيجي بحال هكا. صراحة هادو هما اللي دابا ليحين في SHEIN بزاف. كيجي كبير البنات، كيجي مع la paille ديالو، كيجي cute البنات بحال هكا. ثاني حاجة البنات، هاد البيجامه هادي كيجي السروال ديالها بحال هكا. المهم غادي يبان لكم الثوب، كيجي الفوق ديالها بحال هكذا، كتجي cute البنات والثوب غزال. ثالث حاجة هي هاد التيشيرت هذا اللي كيكون كيتلبس مع les jeans، كيتلبس مع، المهم تلبسوه مع شما بغيتو، وكيتسد من التحت. الا شفتو كيتسد بحال هكا، والثوب ديالو البنات زوين، اليدين ديالو. هذه la taille M. زوينين. رابع حاجة هي هذه البنات، نخلي لكم التصويره ديالها باش كنلصقوا الشفار. خدينا هاد الصمطه، la qualité ديالها البنات زوينة. كتجي بحال هكا، في هاد اللون القهوي، صراحة زوينة البنات. هادي la commande الاولى البنات. ال commande الثانية ما عرفتش شنو هنايا. هذا البنات بلاتي نقلبو، كيجي تريكو، يعني تيشورت تريكو على حسب كل وحده وشنو كتسميه. لبس اللون ما عرفتش شنو جاني على هذا اللون القهوي، صراحة هو اللي طالع دابا tendance. كيجي بحال هكا البنات، بحال هكا، و la qualité ها نتوما كتشوفوا. هنا كيجي في اليدين ديالو، كيجيو هاد الفتحات باش تخشى الصبع ديالكم بحال هكا. وشوفوا البنات ال qualité ديالو، داك الثوب اللي ما كيتحببش. البنات هاد les t-shirts هادو تاع الدراري، شوفوا البنات la qualité، شوف كيجي بحال هكا. شوفوا صراحة la qualité ديال ال SHEIN هاد المرة بعدا البنات خدينا هاد الشفيرات هادو كما كتشوفوا. صراحة الشفار البنات ديال ال SHEIN مجرباهم انا، الا جبتو كلشي الشفار اللي كندير من ال SHEIN غزالين البنات. كيجيو بحال هكا، كيجيو فيهم 10. شو هما البنات، باش نقرب لكم زوينين البنات. وصلني هاد ال sac هذا. شوفوا البنات، شوفوا خطير. كتجي مع الصمطه ديالو البنات. كل حاجة راه غادي نحط لكم التصويره ديالها ملي نسالي الفيديو، كل حاجة غنحط لكم التصويره ديالها. الا بغيتو ال code promo حتى هو نحطو لكم. كتجي البنات بحال هكا، صراحة اللون غزال. كما قلت لكم ما عرفتش مجاني على هذا القهوي هذا بزاف. هاد القهويه البنات، لا ماشي هاد، ما عرفتش هاد القهويه البنات اللي وريتكم، هذا خوه زعما نفس اللون نفس ال design وكلشي بحال هكا، بلاتي راه مقلوب. بنات اليوم حطيت لكم لابوبو. هانتوما البنات كتشوفوا هادو كتلبسوا مع les jeans بزاف، مع les shorts، نفس كلشي، نفس les détails اللي في هذاك غير اللون اللي différent مبدل. هاد التيشيرت البنات الصراحة غزال. شوفوا البنات، شوفوا خليتو oversize، شوفوا ال design ديالو كيفاش داير، شوفوا كيفاش داير صراحة. الثوب البنات خطير، ثوب غزال بحال هكا. هادو البنات les soutiens-gorge خديت منهم جوج، ما مكلاش نوريهم. خديت هاد الكسوة البنات حتى التوب ديالها زوين، كتجي بحال هكا، كتجي طويلة. شوفوا البنات التوب، التوب ديالها زوين، حتى اللون ديالها زوين، لون صيفي، كتجي طويلة البنات. البنات هادو دوك المهم كتلبس كاملة بحال salopette، بعد كتلبسي فوق منها شورت، قميجه طويلة، شي حاجة. خديت البنات هاد ال talon هذا، شوفوا البنات، شوفوا غزال صراحة، كيجي هكا من القدام، ال talon ديالو كيجي صغير. شوفوا البنات la qualité ديالو شحال زوينة، واللون يعني حتى هو صيفي، اللون اللي فيه تقدري تلبسيه مع هادي، تقدري تلبسيه مع اي حاجة، مع الجين، كسيوه. talon البنات ديالو كما كتشوفوا. ديروا البنات هاد التيشيرت هذا، حيت كاين شي حوايج انا جبتهم قلبتهم، داكشي علاش باغا نقلب التيشيرت باش نعاود نوريه لكم. كيجي بحال هكا البنات، هاد التيشيرت راه ديال البنات. شوفوا الثوب ولا غلطه البنات، الثوب غزال، اليديات ديالو كيجي بحال هكا. بعد خديت هاد التيشيرت هذا. شوفوا لي البنات، SHEIN صراحة جابت حوايج غزالين هاد المرة. شوفوا les détails ديالو، شوف كتجي بحال هكا البنات، وتا الاثمنه رخاص. صافي البنات خديت هادو باش نوريكم. هاد الشيتات هادو شوف جو غزالين البنات، نحط ميك اب. صافي هنا البنات غادي نكونوا سالينا جوج ديال les orders ديالنا. غادي نحط لكم كل حاجة مع التصويره ديالها البنات. ما تنساوش subscribe و commentaire زوين بحالكم و j'aime.